السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في سلسلة مطبخ نضال. واول شيء كنتمنى لكم عواشر مبروكه وسنه هجريه جديده تدخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما كتمناو. وثاني حاجه بغيت نعتذر منكم على هذا الغياب اللي فعلا طول شويه، ولكن كان عنده اسباب ديالو. فهنا رجعت لكم من جديد، جبت لكم فيديو مملحات او لا صابلي ملح او لا ممكن نسميوه ايضا قريشلات ديال عاشوره، بما انه حضرتهم يعني على شكل صابلي صغير. فاشكال جديده جدا راقيه وكتجي لذيذه، واللي كنحضروها بعجين واحد وكيخرج لينا يعني 4 ديال الاشكال ب4 ديال النكهات. فغادي نخليكم معايا، غادي تشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. اذا كنحتاج هنا 100 غرام ديال الزبده اللي كنضيف عليهم واحد 4 ديال مثلثات ديال الجبن. كنضيف ايضا تقريبا 50 غرام ديال الجبن احمر اللي كنحكوه رقيق جدا، وكنضيف 2 معالق ديال زيت الزيتون. كنخلط هاد المكونات مع بعضها مزيان. كنضيف الملح، وكنضيف شويه ديال التحميره اولا الفلفل الاحمر الحلو، هكذا كيبدل لي اللون ديال العجين ديالي. هنا كيبقى اختياري. وكنخلط، ثم كنضيف خميره ديال الحلوى وحده، وكنضيف الدقيق على حسب الخليط يعني حتى كيتجمع ليا الخليط. هنا بالنسبه للمقادير فغادي نخليها لكم مكتوبه في صندوق الوصف. من بعد ما كنجمعوا الخليط ديالنا فكنقسموه على 4، هكذا كنخرج 4 ديال الاشكال اولا 4 ديال المملحات. اذا كناخذ اول قطعه ديال العجين، فهذه غادي نسمها بالزعتر وبالثوم بودره. فهنا كما شفتوا ضفت شويه ديال الثوم بودره، وكنضيف كميه ديال الزعتر مجفف، وكنخلط مزيان. فهادو غادي يجوني على طيبه الزعتر اولا بمذاق الزعتر. من بعد ما كنخلطو غادي نوضعوه في بلاستيك غذائي وغادي نحتفظ به في الثلاجه. بالنسبه للقطعه الثانيه ديال العجين فغادي نضيف لها اولا غادي نديرها بطيبه الحبق واللي هو البازيليك. فكنضيف هنا كما كتشوفوا هذا نوع ديال الفرماج اللي كيكون بودره، فهنا خديته من محل فاروق، ممكن تستغناو عليه فهو فقط كاضافه لانه حنا ديجا واضعين الجبن في العجين ديالنا. وكنضيف الحبق المجفف وكنخلط مزيان. نفس الشيء كنحتفظ بالعجين ديالي في بلاستيك غذائي في الثلاجه. وهذه القطعه الثالثه من العجين فهنا ضفت لها الخضر مجففه اللي انا كنشريها ديجا، شاركتها معكم في عده وصفات اللي كناخذها من محل فاروق. هنا ممكن تعوضوا هاد الخضر المجففه فقط بصل مجفف، يعني تنكهوا باللي بغيتو اولا بزيتون مقطع رقيق جدا، زيتون اخضر اولا زيتون اسود. ممكن ايضا تعوضوه بمرتديلا يعني اللي كتحكوها رقيقه جدا وكتضيفوها، يعني اي حاجه كتفضلوها كان يعني في المذاق ممكن تضيفوها. وكنخلطوا من جديد، ونفس الشيء غادي نوضعوه في الثلاجه. القطعه الاخيره ديال العجين فهنا غادي نسمها بالهريسه، يعني غادي تجي مذاق الحار. نضيف لها ايضا شويه ديال المعدنوس، هنا عندي معدنوس مجفف، ممكن انكم توضعوه طري يعني كتقطعوه رقيق جدا. كنخلطوا العجين ديالنا. هنا من بعد ما كتضيفوا الهريسه لانه يعني كتكون سائله فكتطلق لكم العجين، ممكن تضيفوا شويه ديال الدقيق باش كيتجمع. ونفس الشيء فكنحتفظوا بالعجين ديالنا في الثلاجه. وغادي ناخذوا اولا غادي نرجعوا للعجين الاول اللي حضرنا اولا اللي نسمنا، وغادي نبداو الخدمه ديالو. اذا كناخذوا العجين ديالنا فهذا العجين سمناه بالزعتر وبالثوم المجفف، وكنطلقوه بين جوج بلاستيك غذائي. كنطلقوه بين جوج بلاستيك غذائي باش كيسهل علينا انه يتطلق ما تيلصقش لينا. كنطلقوه مزيان يعني كنطلقوه رقيق. ما كناخذ القطعه، فهنا استعملت القطعات يعني اللي كانوا جداد في الاسواق، يعني اللي كنت خدمت بهم ديجا صابلي حلو في العيد يعني عيد الفطر، لانه هاد القطعات شويه صغيورين يعني ممكن انا نستعملهم حتى هكذا في هاد المملحات.
فقط كنمروا شويه في الدقيق باش ما كيلصقش لينا العجين في القطاعه، وكنضغطوا. يعني الطريقه باش كنضغطوا اولا باش كنشكلوا هاد الاشكال. غترجعوا الفيديو اللي انا حطيته من قبل واللي حضرت فيه صابلي حلو، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. هكذا يعني تشوفوا الطريقه افضل، يعني كيفاش كنخدموا هاد القطاعات باش كيعطيونا هاد الاشكال، انه فيهم يعني كنتحكموا في يعني في العلو ديال الصابلي ديالنا، ممكن يجي رقيق ممكن يجي غليظ. ثم كنصفوهم في انيه ديال الفرن وكندخلوهم الفرن حتى كيطيبوا، وندوزو نشوفوا الشكل الثاني من العجين ديالنا. وهذا الشكل الثاني ديال العجين ديالنا اللي حضرناه بالحبق اولا بمذاق الحبق. نفس الشيء كنبسطوه بين بلاستيك غذائي وكنقطعوه بالقطاعه. فخديت هاد القطاعه اوفال، دائما في اطار هاد القطاعات يعني اللي كانوا بانوا جداد اولا خرجوا جداد في الاسواق، وكنقطع الشكل ديال الصابلي ديالي اولا ديال المملحات ديالي، وكنبقى مستمره بنفس الطريقه يعني حتى كنكمل العجين ديالي كامل. كنصفهم في انيه ديال الفرن وكندخلهم الفرن حتى كيطيبوا. وهنا دائما ما نساوش القطاعات ديالنا نمروهم في الدقيق هكذا باش ما كيلصقش لينا فيهم العجين. هذا العجين اللي درناه بمذاق الحار اولا الهريسه. فخديت هذه القطعه دائريه وكنضغط اولا كنقطع الاشكال ديالي اللي كنصفهم في انيه ديال الفرن. هادو ما غاديش نطيبهم مباشره، فغادي نحضروا ليهم واحد النوغا مالحه اللي غادي نعمروها في الحفره ديال الصابلي ديالنا واللي غادي تعطينا قرمشه. فغادي ندوزو نشوفوا طريقه التحضير ديال النوغا. يعني من بعد ما كنشكلوا الاشكال ديال الصابلي ديالنا كنصفوهم في انيه ديال الفرن، كنحضروا هاد النوغا ديالنا لانه بسرعه كتحضر. اذا هنا بالنسبه لهاد النوغا مالحه فكنحتاج الزنجلان. فهنا خلط بين الزنجلان العادي والزنجلان الابيض، فكنحتاجو تقريبا 100 غرام. غنعطيكم مقادير ديال 100 غرام ديال الزنجلان اللي كما قلت لكم خلطتها بين الزنجلان العادي والزنجلان الابيض. وكنضيف 17 غرام، يعني 100 غرام ديال الزنجلان كنضيف ليها 17 غرام ديال واحد البودره اللي الاسم ديالها مالتوسيك، وانا ديجا شاركتها معكم يعني في وصفه من قبل وهضرت لكم عليها وقلت لكم انني خديتها من محل فاروق. فهاد البودره هي اللي كتجمع لينا اولا كتدير لنا داك ليفي، يعني كتجمع لينا الزنجلان وكتعطينا داك ليفي ديال النوغا يعني كيولي مقرمش. فكنضيفوا 17 غرام من هاد البودره اللي هي المالتوسيك، وكنضيف الملح، رشه ديال الملح باش كتجينا النوغا ديالنا بمذاق مالح. وكنضيف 13 غرام ديال الماء. دونك 100 غرام ديال الزنجلان مع 17 غرام ديال بودره المالتوسيك و13 غرام ديال الماء ورشه ديال الملح. كنخلطوا هاد المكونات مع بعضها مزيان، ثم نرجع للصابلي اللي انا حضرت وكنعمر الحفره بهذا الخليط ديال الزنجلان. وهنا من بعد ما غادي يطيب فهو كيعقد، يعني كياخذ لا فورم ديال هاد الدائره وكيعطينا قرمشه. كنمشي بهذه الطريقه حتى كنعمر الحفر كلها وكندخل الصابلي ديالي الفرن حتى كيطيب، وندوزو نشوفوا الشكل الاخير ديال الصابلي ديالنا. هنا قبل ما نحضروا اولا نشكلوا هذا الصابلي ديالنا فغادي نوجد له واحد الكراكله مالح. حنا كنعرفوا عاده يعني الكراكله حلو اللي كنديروه غالبا فوق الباتاشو. فهنا غادي نحضروا كراكلا مالح، فكنحتاج فيه 50 غرام ديال الدقيق مع 50 غرام ديال الزبده مع 50 غرام ديال الفرماج الاحمر. هنا الزبده تكون بحراره المطبخ ايضا من النوع الجيد. وكنضيف واحد الرشه ديال الملح لانه الفرماج مالح. كنخلط هاد المكونات مع بعضها مزيان يعني حتى كتندمج مع بعضها. اذا بعد ما كنطلق العجين ديالي فكندخلو للمجمد وكنخليه يعني باش العجين هكذا كيقبض راسو، وكنرجع للصابلي ديالي. فكنطلق العجين ديال الصابلي مزيان وكنقطع. انا قطعت ايضا قطعه دائريه كما كتشوفوا، فقط فيها يعني الشكل ديالها مختلف على القطعه اللي من قبل، فيها قليبات في دوك
الجوانب ديال الدائره. وهذا العجين اللي استعملنا فيه الخضر المجففه. كنصفوا الصابلي ديالنا في انيه ديال الفرن، ثم كنخرجوا الكراكلان ديالنا من المجمد كيكون يعني قبط راسو مزيان، وكنقطعوا دوائر. فهنا كنقطعوا يعني دوائر على قياس ديك الحفره اللي في الوسط، يعني كتشوفوا قطعه اللي غتاخذ تجيكم يعني على قياس هاد الحفره، وكتصفوهم فوق الحفر ديال الصابلي ديالنا. ثم هنا غادي نزين بشويه ديال البافو، فكناخذ البافو اولا الخشخاش وكنديرهم فوق من الكراكله، وكندخل الصابلي ديالي الفرن حتى كيطيب. هنا وصلنا للتزيين ديال الصابلي الاول اللي حضرنا، يعني ما عمرناش الحفر ديالو. فخديت هنا غادي نحضر غاناش ديال الفرomage، يعني حنا كنعرفوا غاناش كنحضروا بالشوكولا، هنا غادي نحضروا بالفرomage. فخديت شويه من القشده الطريه خاصه بالطي، سخنتها مزيان وكنضيف ليها الجبن. فهنا كما كتشوفوا وضعت انواع ديال الجبن، كاين جبن احمر، جبن ايضا موتزاريلا، والجبن اللي بمذاق البيستو، لانه هنا غادي نزين به الصابلي اللي فيه الحبق اولا فيه ديك البودره ديال الحبق باش كنبقاو دائما في المذاق ديالو. ثم كنخلطوه مزيان وكنبداو نعمروا الحفر. فهنا هذا الخليط راه دغيا كيجمد، يعني حاولوا انكم تحضروا كميه قليله اللي غادي تخدموا بها باش ما يجمدش لكم. ثم كنعمروا الحفره وكنزينوا. فانا هنا زينت بالزريعه ديال نوار الشمس والزريعه ديال القرعه الحمراء، طبعا كيتباعوا بحال هكا منقيين، فقط انا هنا حمرتهم شويه في مقله على النار باش يعني كيوليو مقرمشين. وكنوضعوهم فوق لاكاناش، كنحاولوا اننا نوضعوهم مباشره باش هكذا يلصقوا عليه. كنمشي بهذه الطريقه حتى كنكمل التزيين ديال الصابلي ديالي كامل، ونتلاقاو باش نزينوا الصابلي الاخير. بالنسبه للصابلي الاخير دائما خديت شويه ديال الكريمه الخاصه بالطبخ اولا القشده الطريه وسخنتها مزيان. كنضيف عليها الجبن الاحمر فقط، هنا ضفت غير الجبن الاحمر كما كتشوفوا انا كنحكو هنا باش دغيا كيتخلط ليا مع لا كريم اولا كيذوب مع لا كريم. ثم كنخلط مزيان وكنعمر الحفره ديال الصابلي ديالي. ما قلت لكم في الاول ان هاد لاكاناش بسرعه تيجمد، فمن الافضل انكم تكونوا محضرين يعني بول ديال الماء سخون من التحت اللي كتوضعوه فيه باش كيبقى محافظ يعني على انه يبقى شويه سائل، يعني كتحضروا بان ماغي، فهكذا كيساعدكم انكم تخدموا به. وكنزينها بهذا الخليط ديال بحال هكا كتباع يعني مخلطه فيها الكينوا، فيها زريعه نوار الشمس، فيها زريعه الكتان، فيها ايضا الشوفان اولا لافوان، فهكذا كتباع مخلطه هي اللي كنستعملوا يعني كنديروها في الخبز وكنزين بها. كنمشي بهذه الطريقه حتى كنكمل الصابلي ديالي كامل، وهكذا كنكونوا حضرنا بلاطو مشكل من عجين واحد اللي كنحصلوا فيه على 4 ديال المذاقات و4 ديال الاشكال رائعه جدا ولذيذه وبشكل جديد. ونخليكم مع الشكل النهائي ديال المملحات ديالنا. اذا هذا الشكل النهائي ديال المملحات اولا صابلي مالح ديالنا كما كتشوفوا فيه كيجي على هذا الشكل، كيجي رائع جدا ولذيذ، وايضا بنكهات مختلفه ورائعه واشكال جميله جدا. نتمنى الوصفه تعجبكم والفيديو يعجبكم، وما تنساوش تخليوا لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisine-omnidal.ma. ما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات اومنيدال سواء بالعربيه ولا بالفرنسيه. ومرحبا بكم دائما وبصحه وراحه.